هلا يا مرحبا من قلب مشتاق مجي سلطان، وكل الشعب مشتاق لابو خالد نحييبه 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 عدد ما هلت الامزان سلطان الشجيع اللي يعطي باطن مضاريبه. فرحنا يوم جانا من السفر والقلب للشفقان، وصحة طيبة يا رب يلك الحمد من طيبة. ولد عبد العزيز اللي حكم غصبا على الزعلان، ووحد كلمة التوحيد ولما تناديبه، حكم بالسيف، حكم الشرع، حكم الدين والإيمان، وطور مملكتنا والحرم كل يصلي به، وطبق سنة محمد وما نزل به القرآن، وحكمه بالعدالة والولي حقق مطالبه. عسى ربي يعز اخواننا ورا مدة الازمان، وينصرهم على الظالم اللي خربت هناديبه. وحنا المملكة ميقاف واحد صف للعدوان، نضد عدونا دون الوطن والروح نفديبه. بقوات تفوج الجو والاخرى مع البرلان، وقوات تفوج البحر عبر الموج نمشيبه. على درب الخطر نمشي ما بين النار والدخان، نعادي من يعادينا ولا نحسب عواقيبه. اللي هبت هبايبها وكل الركب النشان، علمنا السيف والنخله وبسم الله نبديبه. وانا تركي بن سلطان زراقي من العتبان. كفو والله، لهم تاريخ كل الناس تدريبه. هذا وصلوا على محمد رسول الله عظيم الشان، على مهلة الامطار من مزنة نشيبه.